قبل ما تفرجوا الفيديو خاوتي ما تنساوش تابونيو في la chaîne وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد من عند قناة ميديا ديزاد. الحمد لله اكتسبت واحد القوة اللي هي قوة خطيرة، نقدر نطير. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعي قناة ميديا ديزاد، خوتنا جيناكم في فيديو جديد وخبر جديد كالعادة. معكم خوكم شرف الدين. قبل مشاهدة هذا الفيديو خوتي كالعادة وصلوا 4000 5000 like، زكارة في الحاقدين على كل ما هو جزائري، وخليوا لنا آرائكم في التعليقات. نخليكم مع الفيديو خوتي. تولي ماشي مليح، علاش؟ parce que هضرت مليح ناسيم، بالك ندخل لك شوية في les détails. انا عشت مع هاد l'équipe هذه 4 سنين. المجموعة على بالي كل شيء. عشت 4 سنين معاهم، والله العلي العظيم، والله ورس بنتي، اقسم بالله العلي العظيم، غير شوف، غير chaque avant-match le but تاع les joueurs كامل، les 23 اللي راح يلعبوا، ال but تاعهم ماشي الماتش، ماشي الربحه. دقيقة منى. ماشي كيفاش لازم نربحوا، ال but تاعهم و l'objectif تاعهم كيفاش الشعب يكون فرحان après ال match. et ça fait plaisir، ça fait plaisir. هذا هو ال but تاع ال coach، ال but تاع ال coach هذا هو اللي دخلونا في راسنا، c'est que لازم تفرحوهم، c'est que ماشي لازم بغض النظر كما نقولوا احنا على المنافس، بغض النظر على الصطاد، بغض النظر على السخانه، بغض النظر على هذا. والله العلي العظيم غير الحاجة الاولى اللي يقولها لنا ال coach: انا حاسبوني الشعب هذا اللي راه في الجزائر ولا اللي راه برا ولا اللي راه في الصطاد يفرح. هذا واش نحب انا. ما كانش الناس قاعد تحارب، الناس قاعد، انا كي يقول لك تحارب تحارب. وهذه كانت واضحة والشعب فهمها. واليوم واش خلى الشعب يحب المجموعة ككل بغض النظر على les individualités؟ c'est l'entraîneur هو اللي حاسب l'individualité. حنا كشعب حسينا باللي المجموعة واللاعبين والمدرب كانوا يدخلوا يلعبوا للشعب، حسينا بها. لماذا اليوم الشعب اليوم طيح واحد بصح كاين 5000 واحد يكومونتي مليح؟ لماذا اليوم الشعب كيحب جمال؟ parce que جمال يلعب بالقلب ويلعب على التريكو ويلعب على الشعب، وهذه انا بالك والله العلي العظيم، والله العلي العظيم غير كي مور الماتش هذا تاع بوركينا فاسو، هذا تاع الماتش تاع الكاميرون هذايا، حشمت نروح نقابل يما، ما قدرتش نروح للدار، عندي 6 mois ما شفتهاش، حشمت نروح ليها، حشمت. واش نروح نقول لها؟ نقول لها خسرنا؟ حشمت. بابا كيف كيف، ما قدرتش نقابل حتى واحد. parce que على parce que échec، échec les Algériens، échec لبلادنا، ماشي échec لفلان ولا فلان ولا بالعمري ولا بالماضي، échec لبلادنا، بلاد الجزائر تاعنا هذه. Échec، échec، échec pour 48 millions personnes، ماشي pour une seule personne ولا deux personnes. في الكوانه تاعك ما نعرف باش واحد ما يأولها، ما تجيش انت في بلاصتك في الكوانه عندك هذيك 50% فرحانة وتبقى تبيكي في الشعب. فرحانة علاش؟ خاطش فلان ما تحبوش، فرحت له كيخسروا. الله يسهل عليك. حنايا جزائريين، وهذا l'équipe nationale تاع الجزائريين، ما تاع حتى واحد، تاع الجزائريين، ماشي تاع، كي نقول لك تاع الجزائريين، c'est تاع الشعب البسيط، c'est تاع الشعب كاع الناس تسال في هذه الحاجة، كاع الناس تسال في هذه الحاجة. ما باليش انا كيفاش نفهمك، كاين بزاف. صاحبي جمال، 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 اسمح لي، بغض النظر كاين عباد اللي يكرهوا الفريق الوطني ويتمناو له الخسارة كجزائر. non، انا pour moi هذا، انا هذا pour moi مريض، هذا ماشي مريض، هذا yeah. عندي مريض، مريض يروح سبيطار. اللي يكره l'équipe nationale مريض، parce que انت تكره une équipe. وقتاش نكرهوا l'équipe؟ نكرهوا l'équipe كي يكونوا يلعبوا فيها ناس ماهيش حابة تلعب. équipe لما يلعبوا فيها les joueurs كاع يحبوا الجزائر، كاع يساكريفيو على الجزائر، كاع يحبوا الشعب، كاع يموتوا على الشعب. صح. ها sinon تقدرش انت. صاحبي جمال، نسقسيك حاجة par l'expérience اللي عندك انت، par l'expérience. ما نسمعوا فيك نسيم. لا لا. نسيم، ما نسمعوا. قلت لك حاجة importante، بزاف ناس، parce que حنا l'Algérien نكونوا من ذاك 45 مليون joueur، بعد نولوا 45 مليون entraîneur في دقيقه، في دقيقه. Normal. ال placement، اسمع مليح la question شنو نحب نقول لك جمال، ال placement تاع la dernière action، malgré que كتبها ربي تكون هكذا، كتبها ربي تكون هكذا على جال القلوبه، ماشي على جال حاجة واحدة اخرى، كتبها ربي تكون هكا. الناس كاع لامت ال placement على ال touche كي لعبوها ودارت قدرت. انا حبيت نبوزي لك question: واش كان هو الاحساس تاعكم بعد الحقره تاع الحكم تاع 118 دقيقة؟ كي ماركيتو ولا قدرتو تكونتروليو روحكم، الا قدرتو تكونتروليو. ما تقدرش شغل شغل des sentiments واعرين. حنا شغل ال sentiment تاعنا هذيك شغل كيفاش راح تكون الفرحه، هذاك هو التخمام، كيفاش الشعب شغل تخمم هذيك، imagine نربحوا الجزائر كيفاش تولي، ومن بعد تعاود تخمم كنت ليمينو بعد الشر كيفاش الجزائر تكون. هذا هو التخمام اللي عندنا، ما عندناش تخمام واحد اخر حنا. لا، حبيت نقول لك جمال، parce que l'action تاع ال but شغل ما تقوليش لعاب ما يعرفش يغلق ال joueur ولا ما يعرفش بن عيادة ما يخرج ولا الاخر. انا l'émotion، انا واش قراءتي جمال، انت تكون، انا شفت باللي l'émotion بعد الهدف في دقيقة 818، بعد الظلم التحكيمي تاع 120 دقيقه، انتوما كانت عندكم l'émotion زاده، parce que درتو في راسكم بالك بلي ما تماركوش مع هذا الحاكم. كي ماركيتو شغل ما قدروش بالك في هذيك 2 دقائق تتحكموا في الارض، فهمتني؟ الله غالب يا اخويا، واش دير؟ الله غالب، الله غالب. واحد ما هكذا مقدر مقدر. واحد ما حبها، واحد ما حبها. جمال، وما تشوفهاش، اسمح لي خويا، ما تشوفهاش باللي حنايا même la presse تاعنا ولا les pages تاعنا ما يدعموش اللاعب الجزائري وما يشوفوش اللاعب الجزائري؟ par contre مصر تشوف صالح يجوز passage à vide، دائما دايريتو في العلالي meilleur joueur، meilleur joueur، دايرينو meilleur joueur du monde. ما على باليش والله، ما على انا. المهم رمضان كيفاش؟ منيح؟ هاي. هذه. رمضان كنا على القلب اللوز، حكوا لنا على القلب اللوز. ان شاء الله. وين راك نسيم؟ وين راك؟ جوز والله داري ابراهيم خو، ان شاء الله تجوز، ان شاء الله تفري شغالاتك في هذا الاسبوع وال10 ايام الاخرين تجوزهم في الحومه ان شاء الله مع العجوز والعائلة ان شاء الله يا ربي. و les matchs ان شاء الله يا رب. ان شاء الله، ان شاء الله. ça va فوزي؟ والله غير لاباس جمال، انا صباحك تعرف تاع الغربه، رمضان تاع الغربه. هذيك واش دير يا خويا؟ بلا بلا قلبك. يا خويا، الله يعطينا، الله فريق وطني. هاي. بيبيا. تهضري معاهم؟ لا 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 لا. لا لا، ما حبيتش، قالت لك لا، خافت يديروها في النهار، تهضر عليهم يديروها في النهار. لو كان جوزتها كل يوم جمال، عندي وليدي قدها ناس. ايه. حاب يهبط نسيم، حاب يهبط الصوت على البكري. نسيم، déjà راني معربني. انت ثاني تعرف. يا جمال، ما تقوليش حتى الطفلة ال manager تاعها ماجد. ماجد هو يستكلف. يعرف يقضي جمال، يعرف يقضي. حتى يا ماجد، حتى الطفلة سينيات لك mandat يا خويا، هبطت مليح يا. يا ودي ربي يجيب الخير، الله ربي. هذا ما كان، الله ربي يجيب الخير بلادنا، ربي يجيب بلادنا ما فيهاش غير l'équipe nationale. الحمد لله كي راكم بخير. الحمد لله جمال. plaisir جمال، ça fait plaisir. ان شاء الله كاع الشعب. وجمال، courage، courage للقادم، parce que القادم dans 6 7 mois كاين، ماشي 6 mois، 2 mois كاين qualification Coupe d'Afrique. عاودوا، على بالي بلي نتوما رجال ورجله، كيما فرحتونا من قبل حتزيدوا تفرحونا ان شاء الله بروش. هذه السر يا خويا، ان شاء الله صحة سحور الشعب كاع وصحة سحوركم. دعينا دعينا جماعه. واللي غلطنا معاه ان شاء الله بكاش كلمة ولا commentaire يسمح لنا، واللي جبد لي يما خويا ربي يشافيك ان شاء الله. message visé. ربي يشافيك وربي يحفظ لك يماك ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يماك يحفظها لك. لا لا، قولوا نتلاقى. خلاص خلاص خلاص، c'est bon، اذا شاب في المقام. وعند الله تلتقي الخصوم. يا روح صحة سحورك ودعينا. صحة جمال، صحة سحورك. وفي الأخير ما تنساوش ديروا لنا j'aime وتشاركونا رايكم في التعليقات. سلام.